الساعات الأولى من نهار الاثنين اللي داز نزل واحد الخبر اللي زعزع المكس. الجيش المكسيكي قتل أخطر رجل مطلوب في النصف الغربي ديال الكرة الأرضية، نيميسيو أوسوفيرا سيرفانتي، المعروف المينشو، زعيم الكارتيل خالصكو الجيل الجديد. الراجل اللي طيح الهليكوبتر العسكرية بقاذفة ديال الصواريخ، الراجل نفسه اللي حاول يغتال رئيس الشرطة ديال مكسيكو سيتي، الراجل اللي الحكومة الأمريكية كانت عارضة أكثر من 15 مليون دولار باش يتشد. مات نهار الاثنين، تقتل على يد القوات الخاصة في الجبال ديال خالصكو. ودابا وانتينا تتفرج في هذا الفيديو نايدر روينا على هذا الراجل. ست الولايات في المكسيك شعلة فيها العافية، طوبيسات كيتحرقوا والطرقان اللي مسدودين، تبادل اطلاق النار في الزنقه. وهذه هي ردة الفعل ديال الكارتيل بعد ما فقدوا الزعيم ديالهم. ولكن الحاجه اللي كتخلي هذه القصه شويه تكون كريزي هي ان قبل من المينشو يولي اقوى بارون مخدرات في العالم، كان في الاصل بوليسي شرطي مكسيكي خدام في نفس الجهه اللي من بعد غادي يرهبها. قبل هادشي هذا كامل كان غير ولد ديال واحد الفلاح ديال الافوكا، خرج من المدرسه في السن ديال الخامسه ابتدائي. وبعد هذه المرحله هذه كان كيحرس حقول ديال الماريخوانا وعنده فقط غير 14 عام. هذه هي القصه ديال كيفاش واحد خرج من خامس ابتدائي من واحد من افقر الدواوير في المكسيك ولا اقوى من التشاب، كيفاش بنى امبراطوريه ضخمه كانت مسؤوله على مئات الالاف ديال الوفيات في امريكا، كيفاش قدر يفلت من الاعتقال لاكثر من 10 سنين فاش العائله ديالو كامله تشدد، وكيفاش كلشي سال نهار الاثنين في واحد الرحله بهليكوبتر في طريقه لمكسيكو سيتي، الرحله اللي ما خرجش منها هو عايش. السلام عليكم، كيف نتوما؟ ان شاء الله تكونوا بخير. معكم حفصه ومرحبا بكم معايا فيديو جديد. رمضانكم مبارك سعيد، خلي لكم الصحه والسلامه وطول العمر باش كتمناو ان شاء الله. كنت كنوجد شي قضايا باش نبقى ننزلها في اليوتيوب، ملي شفت الخبر ديال اغتيال ديال المينشو قررت ندير لكم هذا الفيديو هو الاول، عاد نركز على باقي القضايا. غير باش يكون على بال، راه الفيديو وجدته البارح وسجلته البارح، ولكن وقع لي واحد المشكل في الصوت بحكم ان المايك شحال ما خدمت به مع الرطوبه اللي وقع في الشمال والغمال حتى هو مسكين غمال، فالصوت كان شويه ضعيف. وانا حاولت انني نصحح الصوت، كنتمنى يكون هذا التسجيل يكون مزيان. وعاودت اليوم نورمالمون الفيديو كان غادي ينزل البارح ولكن ما نزلش. قبل ما نبداو ان شاء الله، الناس اللي اول مره كتشوفوا القناه ديالي ما تنساوش تعملوا لي لايك واشتراك اذا عجبكم المحتوى، خصوصا ديك لايك راه واخا سيتوا راه كتعاونوا القناه بزاف وكتشجعوني بها. نبداو على بركه الله باش ما نطول عليك. 17 يوليو عام 1966 في قريه سميتها نارانخو دي تشيلا اغليريا ميتشواغان. إلا ما سمعتي بها فهذا هو الهدف، حيت حتى واحد ما سمع بها. مجتمع فلاحي صغير في الجبال ديال غرب المكسيك، كانت تسمى طرقات ترابيه وما كايناش الماء في الديور، والعائلات عايشين غير على زراعه الافوكادو، حيت هذيك هي الحاجه اللي كتسمح بها الارض. عائله اوسيغويرا سيرفانتيس ما كان عندها والو. نيميسيو تزاد في واحد الدار للانقطاع عن المدرسه، ما كانش اختياري، كان اضطراري، كانت مساله بقاء. في السنه الخامسه ابتدائي، سنه من القرايه ديالو بحكم الفقر اللي كان عايش فيه، وكان خصو يخدم، وبدا في حقول الافوكا بحال باه بحال الناس كاملين ديال ديك القريه. ولكن الحاجه اللي كانت مختلفه على نيميسيو هي انه نفس الجبال اللي كتخرج احسن افوكا في مكسيكو كتخرج حتى حاجه اخرى اللي كان اسمها الماريخوانا، نبته الافيون. وكانوا الكارتيلات اللي كيتاجروا فيهم. في عمر ديال 14 عام ما بقاش كيقطع الافوكا، ولكن ولا كيحرس المزارع ديال الماريخوانا لصالح المهربين. واقف كيراقب بندقيه ورجال كبار كيديروا الحصاد. صوروا معايا طفل صغير 14 عام مسلح وخدام مع تجار مخدرات، ولكن كانت كفايه باش يفهم الحسابات ديال المخدرات. كان معروف تما ان الفلاحه كيبقاو فقراء والمهربين هما اللي كيتغناو، والطريق الوحيده باش تخرج من داك الجبال هي يا اما تولي واحد منهم يا اما تغادر نهائيا من ديك القريه وشوف اذا خدم معك الزهر. ولكن هو اختارهم بجوج. في وسط الثمانينات نيميسيو قطع الحدود بطريقه غير قانونيه لأمريكا كاليفورنيا. كان في عمرو ديك ساعتك 18 ولا 19 عام. الانجليزيه ديالو كانت باقا ضعيفه وما عندوش الوراق وما عندوش المعارف، ولكن كانت عنده حاجه وحده اللي هي مهمه بالنسبه ليه، كان كيفهم مزيان تجاره المخدرات. اشتغل في واحد المنطقه اسمها فرير سان فرانسيسكو، وكان كيستعمل اسماء مزوره بحال روبين افيلا، ميغيل فالديز، كارلو هيرنانديز، وهويات بزاف مختلفين. عام 1986 شد في سان فرانسيسكو بتهمة حياز ممتلكات مسروقة وحمل سلاح معبأ. كانت أول مرة السلطات الأمريكية كتاخذ البصمات ديالو، ولكن خرج ورجع مباشرة للنشاط ديالو. في البداية ديال التسعينات مبقاش كيتاجر، ولا كيوزع هو وخوه أبراهام وبناو شبكة ديال الهيروين في شمال كاليفورنيا في سكارمونتو في منطقة الخليج، وكانوا كيهربوا السلعة عبر الواد الأوسط.
ولكن عام 1991 وكالة مكافحة المخدرات الأمريكية شدت الخط، وفي عام 1992 اعترفوا بالدم. أبراهام تحكم عليه ب10 سنين ونيميسيو ب5 سنين. هنا كاين فرق كبير بالنسبه للرجال بزاف. هنا كتسالي القصه، كدوز مده ديالك وكيرحلوك للبلاد ديالك وكتبقى في القريه اللي جيت منها لانك تحبطتي ومبقى عندك حتى شي دور، وممكن انك ما تبقاش في مجال المخدرات وتجبر الطريق، او يمكن ترجع تبيع على الافوكادو. ولكن نيميسيو دار حاجه مختلفه، تعلم مزيان من اللي رجع من أمريكا. من بعد ما خرج السلطات الامريكيه رحلته للمكسيك، اجراء عادي، مجرم اخر كيرجعو لبلادو وخلاص. ولكن لو وقع من بعد حتى واحد ما كان متوقع، نيميسيو ولا بوليسي. هي انا عمسي ولا بوليسي. كيفاش عملنا والله ما عندي شي فكره، ما عندي شي معلومات بزاف عليها، ولكن راه باينه غادي تكون رجع بشكل غير قانوني والله اعلم. الراجل اللي كان كيدير شبكه الهيروين في كاليفورنيا دخل جهاز الشرطه في خاليسكو، لبس الزي الرسمي ديال الشرطه وعلق حتى الشاره ديال الشرطه. السؤال كان واش كان فعلا كيطبق القانون، لانه كان باين انه ما كيطبقش القانون لانه خارج القانون، واش فعلا كان كيشد المجرمين. نيميسيو او المينتشو هنا ما كانش الهدف ديالو هو انه يطبق القانون، هنا كان كيتعلم كيفاش خدامين الشرطه في العمليات ديالهم، شكون اللي فاسد داخل الجهاز ديال الشرطه، شكون كيدير راسو ما شاف والو، شكون يمكن يتشرب الفلوس. كان بحال شي جاسوس داخل التنظيم ديال العدو. غير هنا العدو هو الدوله، والتنظيم هو الجهاز الكامل ديال تنفيذ القانون المكسيكي. وما طولش بزاف في هذه الخدمه، حيت الهدف ديالو كانت هي المراقبه، ما محتاجش يدير شي حاجه، راه شاف كاع داكشي اللي كخصو يشوفو. في بدايه الالفينات نيميسيو دخل الكارتيل ميلينيو، وداك الوقت ميلينيو كانت منظمه تابعه للكارتيل سينيالو، الامبراطوريه اللي كان كيبنيها الجابو، ولات اقوى شبكه لتهريب المخدرات في العالم. ميلينيو كانت كتسير توزيع في الغرب المكسيكي، في خاليسكو وكوليما وميتوغان. نيميسيو بدا من التحت ولا قريب ليهم بزاف، دخل الفرقه ديال الاغتيالات وكان مكلف بحمايه ارماندو فالنسيا كورونيليو، بارون المخدرات اللي كانوا كيعيطوا عليه بإل مارادونا. تخيل معايا شنو كان الخدمه ديالو ديال المينتو، ما كان كيهرب مخدرات، ما كان كيحسب الفلوس، كان كيقتل الناس. المينتو كانت المهمه ديالو هو داك الراجل اللي كيخلي المشاكل تختفي، وكان كيتقن داكشي مزيان. في 12 غشت عام 2003 السلطات المكسيكية شدت إل مارادونا. في نفس الوقت الكارتيل المنافس اللي كان سميتو لوس سيتاس بدا الهجوم مسلح ضد ميلينيو في ميتوغوان. كلشي بدا كيطيح وكيتفرقع، وعائلة فالنسيا اللي كانت مسيطرة على ميلينيو هربت لخاليسكو، ونيميسيو مشى معاهم. ولكن شنو دار وسط الفوضى؟ تزوج من نفس العائلة، مراته ولات هي روزاليندا غونزاليز فالنسيا، خوتها اللي كانوا كيسروا لوس كوينز، الجناح المالي ديال الكارتيل، الناس متخصصين في غسيل الاموال بحال البنوك ديال العالم السفلي. نيميسيو ربط راسو بجوج حوايج اللي اي بارون مخدرات محتاجهم في العالم، القوه والفلوس، ودابا راه عنده بجوج. في خاليسكو نيميسيو او المينتشو وبقايا ديال كارتيل ميلينيو دخلوا تحت حمايه إغناسيو كورونيل فيريال، كانوا كيعيطوا عليه ناتشو كورونيل. ناتشو كان شخصيه كبيره في الكارتيل سينيالو، واليد اليمنى ديال الجابو شخصيا، كان مسيطر على صناعه الميتاميفيتامين في غرب المكسيك. واللي ما كيعرفش هاد النوع ديال المخدر، كنتمنى انكم تفرجوا المسلسل ديال بريكنج باد، واحد المسلسل واعر بزاف وكيهضر على هذا المخدر هذا، والناس اللي ديجا تفرجوا له راه غيكونوا عارفينه. في غرب المكسيك مختبرات صناعيه ضخمه كتخدم بلا توقف، وكتخرج منتوج بقيمه مئات الملايين من الدولارات تحت جناح ناتشو. نيميسيو تعلم اللعب الكبير، مبقاش كيحمي البارونات المخدرات، ولا واحد منهم وكيسر العمليات في خاليسكو وكوليما، كيشرف على طرق التهريب، كيعطي الاوامر بالتصفيات. ولكن العالم ديال الكارتيلات ما كانش فيه الامان. في عام 2010 تقريبا كلشي غادي يتبدل. في 29 يوليو عام 2010 المارينز المكسيكيين داروا مداهمه للضرب في زابوبان، غير شويه بعيده على غواداخارا. ناتشو كورونيل كان تما وحاول يقاومهم ولكن قتلوه. وفي نفس العام السلطات المكسيكيه شدت اوسكار اورلاندو نافا فالنسيا، زعيم اخر من ميلينيو. فجاه ولا كاين واحد الفراغ كبير في السلطه. الكارتيل سينيالو كانت مشغوله داكشي ديالها، وميلينيو كانت كتنهار بشويه بشويه. ونيميسيو او المينتشو شاف اللحظه ديالو وما حاولش يسيطر على ميلينيو. في نفس الوقت مبقاش باغي يبقى وفي سينيالو. من 2009 حتى 2010 هنا تزاد الكارتيل الجديد، كارتيل خاليسكو الجيل الجديد. المؤسسين كانوا هو نيميسيو وسوغويرا سيلفاتيس، البطل ديال القصه ديالنا اليوم المين، ومعه إريك فالنسيا سالازار المعروف بلقب
85 بالإسبانية، والدعم جاهم من لوس كوينز عائلة غونزاليز فالنسيا، وهما النسب ديالو كما قلنا راه مزوج منهم. المنطقة كانت هي خاليسكو، الولاية اللي فيها ثاني أكبر مدينة في المكسيك، وغدالخارا، وفيها حتى ميناء مانزانيو، أكثر ميناء حركة في الدولة، مكان مثالي باش يدخلوا مواد كيماوية من الصين. والاستراتيجية فهادشي هذا كامل أن حتى واحد ما دارها من قبل. المينتو خدا النموذج ديال كارتيل سينيالو في التهريب المنظم وفعال، الفساد السياسي والتقرب من المجتمع، وخلطوا مع أسلوب ديال لوس سيداس، تكتيكات عسكرية، عنف مفرط، عمليات شبه عسكرية، وهجمات مباشرة على الدولة نفسها. كان كيبني كيان هجين، نصه شركة ونصه منظمة إرهابية. الاسم هو المينتو، جا من نيميسيو، اللقب اللي ولا علامة اسم في الزنقة تقدر تحفظو بسهولة. سنين من بعد الكارتيل خاليسكو الجيل الجديد مبقاش غير كيتنافس مع الكارتيل سينيالو، ولكن ولا كيجري في القوة ديالو، كيسيطر على الأراضي في أكثر من 28 ولاية مكسيكية، عندها مبيعات في جميع الولايات الأمريكية 50، وعمليات في أوروبا وآسيا وأمريكا الجنوبية. وفوسط هادشي هذا كامل كاين شبح اللي هو مكلف بهادشي هذا كامل، راجل حتى واحد مقدر يلقاه، ما كيدير حتى شي مقابلات، نادرا ما كيتصور، وكيتنقل باستمرار بين المخابئ ديالو في الجبل. المينتو عام 2015 في الصباح بكري في جبال جنوب خاليسكو، السلطات المكسيكية بصتها معلومات استخباراتية عارفين باللي المينتو خبي حدا واحد الفيلا بوليفيكاسيون. طلقوا عملية عسكرية، جنود شرطة فيدرالية و5 مروحيات عسكرية، الهدف ديالهم يشدوا أخطر رجل مطلوب في المكسيك. ولكن اللي ما كانوش يعرفين هو أن المينتو كان عارف أنهم جايين. وملي قربت الهليكوبترات طلعوا لتحت، شافوا بزاف ديال الطوموبيلات ديال الكارتيل وشاحنات وسيارات رباعية الدفع ديال الكارتيل خاليسكو الجيل الجديد، رجال مسلحين في كل بلاصة. ومن بعد الكارتيل فتحوا الكورتاج ماشي غير بأسلحة خفيفة، ماشي غير رشاشات العادية، قاذفات ديال الصواريخ، أسلحة عسكرية ثقيلة مصممة باش تحطم حتى الدبابة إذا كانت واقفة حداهم. واحدة من المروحيات صابت مباشرة في المروحة ديالها وبدات كدور في السماء، وشدت فيها العافية وطاحت وسط الغابة. 7 من عناصر الأمن ماتوا في ديك الساعة. هادشي كان أول مرة في حرب ضد المخدرات في المكسيك أن منظمة إجرامية تقدر تطيح شي طيارة خاصة بالدولة، أول مرة في التاريخ. ورجال المينتو داروها باش يحميو الزعيم ديالو، وبينما الجيش كان كيحاول يعمل واحد ردة فعل وينظم الصفوف ديالو، المينتو هرب للجبال وتبخى تماما. ولكن الرد ديالو ما كانش غير انه يختفي. نفس النهار الكارتيل خاليسكو الجيل الجديد داروا حواجز طرقيه في كل انحاء خاليسكو، حرقوا الطوموبيلات، شعلوا العافيه في محطه البنزين، وهجموا على المباني الحكوميه، وخلقوا واحد الفوضى كبيره لدرجه ان السلطات ما بقاتش قادره حتى تركز في المطارده ديالها على الزعيم ديالهم. الرساله كانت واضحه مزيان، ما تعاودوش يجيو لعند، حيت اذا جيتو هذه هي النتيجه اللي غادي تلقاوها دائما. وسنين بعد ذاك الحادث الجيش المكسيكي ما احتاج محاولة جدية أخرى باش أنه يشدوا المينتو. إلا بغيتي تفهم علاش المينتو كان مهم بالنسبة للمكسيك وحتى الأمريكان، من 2013 حتى 2014 الكارتيلات المكسيكية بداو كيصنعوا مواد أفيونية اصطناعية، ماشي هيروين، حيت الهيروين كخصو زراعة الخشخاش، حصاد ومعالجة. المواد الأفيونية الاصطناعية كتصاوب في المختبر، مواد أولية كتجي من الصين وكدوز عبر ميناء مانزانيو، وداك الميناء اللي هضرنا عليه قبيلاتي ولا تحت نفوذ المينتو. كارتيل خاليسكو الجيل الجديد مشاعر كانوا كينتجوا الفينتانيل، هما اللي كانوا رواد صناعة الفينتانيل في المكسيك. مختبرات صناعية كبار متفرقين في خاليسكو وميتشوان دربوا ناس كيميائيين باش يصنعوا هذا المخدر، وسلاسل توزيع وصلت لكل زاوية في الولايات المتحدة الأمريكية. كيلوغرام واحد من الفينتانيل كيكلف تقريبا $4000 باش يتصاوب. نفس الكيلو ملي كيتخلط وكيتباع في الزنقة في أمريكا كيوصل الثمن أكثر من $1,000,000. لك أن تتخيل الثمن. نسبة الأرباح خيالية وعدد الوفيات أخطر. من 2015 حتى 2025 جرعات زائدة من الفينتانيل قتلت أكثر من نصف مليون أمريكي، أكثر من جميع الحروب اللي خاضتها الولايات المتحدة من بعد حرب الفيتنام مجموعين. الكارتيل خاليسكو الجيل الجديد ماشي وحدها المسؤولة، كانت حتى الكارتيل سينيالو حتى هما كيهاربوا الفينتانيل، وكاينين 2 موردين صينيين كيصنعوا المواد الأولية. ولكن الكارتيل خاليسكو الجيل الجديد اللي تحت قيادة نيميسيو وسيغويرا سيرفانتيس المعروف المينتو هو واحد من 2 قنوات رئيسية اللي غارقة بها الولايات المتحدة بأخطر مخدر في التاريخ. الحكومة الأمريكية
كانت عارفة مزيان شكون صاحب الدعوة ديالها، وهاد الشي علاش المكافأة وصلتها ل15 مليون دولار. وفي فبراير عام 2025 إدارة دونالد ترامب صنفت الكارتيل خاليسكو كمنظمة إرهابية أجنبية، ماشي غير كارتيل، منظمة إرهابية بنفس الوضع القانوني ديال داعش ولا القاعدة. من 2015 حتى 2026 المينتو ولا بحال قصة ديال واحد الشبح. إدارة مكافحة المخدرات الأمريكية حطته في لائحة أخطر المطلوبين ديالها. الوزارة الخارجية الأمريكية عرضت 15 مليون دولار مقابل معلومات توصل للاعتقال ديالو. المكسيك زادت حتى هي 300 مليون بيزو، والمكافأة مجموعة فازت 30 مليون دولار، ومع ذلك حتى واحد ما قدر يلقاه. الصور الوحيدة اللي كانت كاينة ديال المينتو كانت قديمة بزاف ومشوشة وماشي واضحة. كان ما كيدير حتى شي مقابلات، ما كيظهرش قدام الناس، ما كينشرش في وسائل التواصل الاجتماعي. الحاجه الوحيده اللي كان كيدير هي انه كيخرج تسجيلات صوتيه عامرين بالسب والشتم، وكيهدد فيها الخصوم والمسؤولين اللي كيجيو ضده، غير صوت ولا صوره. كيوعد بالعنف لاي واحد كيفكر يعاض. كانت بزاف الاشاعات هذه، اشاعات ما كتوقفش. كانوا كيقولوا انه مرض ديال الكلى، كيقولوا دار عمليه جراحيه وبدل الملامح ديالو. كاين اللي كان كيقول انه عايش بغواتيمالا، كيقولوا ايضا انه مخبي في جبال ميتوغان. حتى حاجه من هادشي متاكد، وهذا هو السر ديال كيفاش بقى مخبي لهاد السنين هذه كامله. الدائره الامنيه الداخليه ديالو كانت مكونه من كوماندو السابقين في الجيش المكسيكي، رجال مدربين تدريب قوات خاصه كيتخلصوا بفلوس الكارتيل باش يحميو غير شخص واحد. والدائره الامنيه الثانيه فيها 120 رجل، خدمتهم الوحيده هما انهم ينصبوا كمائن وافخاخ لاي واحد كيحاول يقرب ليه. كان كيتنقل بين المخابئ في الجبال وما كيبقاش في حتى بلاصه مده طويله. كيستعمل وسائل اتصال مشفره وما كيثق تقريبا حتى شي واحد. في نفس الوقت الكارتيل ديالو كانت كتكبر اكثر فاكثر، بينما المينتو اللي كان مخبي في المقابل العائله ديالو كانت كتسير العمليات. ولد روبين أسيغويرا غونزاليز المعروف بلقب المينتشيتو او المينشو جونيور، اللي هو ثاني في القياده ديال التنظيم، زاد في سان فرانسيسكو عام 1990. هادشي كيخليه يكون مواطن امريكي، تربى باش يكون قائد ملي كان عنده 14 عام. المينتشيتو كيتعتبر اليد الضاربه بعد الضرب. وثائق في المحكمه كتكتب بلي مر بما لا يقل على 100 عمليه قتل، وهو شخصيا طلق قرطاس على جوج ديال الناس، وشرف على شراء اسلحه ثقيله بما فيها بنادق من عيار 50 وقنابل من عيار 40 ملم. ملي السلطات المكسيكيه شداتو في المكسيك عام 2014 طلقوه حيت قالوا ما كايناش ادله كافيه. شدوه مره ثانيه وطلقوه مرة ثانية، وشدوه مرة ثالثة وعاوتاني طلقوه. القضاة في المكسيك كانوا كل مرة كيطلقوه شي ناس كانوا كيقولوا أن كاين رشوة فساد في الأمر، وناس آخر قالوا يمكن فعلا أدلة كانت ضعيفة، ولكن راه الأمر واضح المكسيك شنو يقدر يوقع فيها. كيف ما كان الحال المينتشيتو جونيور بقى كيمشي حر حتى 2015، فاش أخيرا تقرر يتشد ويبقى معتقل. وفي فبراير عام 2020 تمات الولايات المتحدة اختو جيسيكا جوانا المعروفة بلقب لا نيغرا كانت في واشنطن داك الوقت، وجايه باش تشوف خوها. وفاش حضرت المحكمة عناصر فيدراليين شدوها حتى هي. كانت متابعة تهم جرائم مالية مرتبطة بدعم الكارتيل خاليسكو الجيل الجديد. يعني دابا الولد ديال المينتشو وبنته بجوجهم في الحراسة ديال أمريكا. تناصر روزاليندا المعروفة بلقب ليفا شدت في المكسيك نوفمبر عام 2021. السلطات قالت باللي كانت هي اللي كتسير مالية الكارتيل وكتدبر الفلوس. خوه أنطونيو المعروف بلقب إلتوني مونتانا تشد في دجنبر عام 2022. وخوه أبراهام اللي بدا معاه الشغل كامل المعروف دون روتو تشد في فبراير 2025. والسير ديالو كريستيان فرناندو غوتيريز أوتشو المعروف بلقب الغواتشو دار واحد الحلو مثل أنه مات ومشى لكاليفورنيا بهوية مزورة، ولكن تشد في نوفمبر عام 2024. واحد من الناس اللي كانوا دايرين بالمينشو وبداو كيطيحوا. العائلة كاملة والدائرة المقربة ديالو كاملة تقريبا دخلت الحبس، ومع ذلك هو بقى حر. المحاكمة ديال المينتشيتو جونيور صارت في واشنطن، والتهم كانت هي التآمر للتوزيع الميثامفيتامين والكوكايين وأسلحة خطيرة، تهم القتل والتآمر. الحكم عليه كان هو مذنب في كل التهم، والعقوبة كانت هي السجن المؤبد زائد 30 عام ديال الحبس، وقام بمصادرة الأملاك ديالو بقيمة 6 ديال مليارات دولار، فلوس اللي كتكون الحكومة الأمريكية باللي ربحهم المينتشيتو من التجارة ديال المخدرات، وهذا نفس المبلغ اللي غادي تحجز عليه كامل. المحامي ديالو كيقول الحكم مبالغ فيه بزاف، وكيأكد باللي كلشي وقع في المكسيك وخاص هذه القضية تحاكم فيه، ولكن الوفاة ديال المخدر تتوقع في أمريكا، مدمنين أمريكيين حتى العائلة أمريكية، إذا الهيئات غادي يكونوا محلفين أمريكيين والحكم غادي يكون أمريكي.
تحكم عليه السجن مدى الحياة زائد 30 عام بلا إفراج مشروط، يعني بقى في الحبس تيتعفن مسكين. دابا إلمينتشو خسر ولدو للأبد، بنتو دوزت عامين ونص في الحبس، ومراتو خرجت هادي شي سيمانات، خوتو مازال معتقلين، وحتى ولد بنتو محكوم عليه ب11 عام ديال الحبس. الراجل اللي كيسيطر على الإمبراطورية كاملة ولا دابا في الأخير بوحدو تقريبا. ودابا غادي نرجعو شوية اللور باش نوصلو للمقتل ديالو. مع 6:30 ديال الصباح في مدينة مكسيكو، في واحد من أغنى الأحياء في عاصمة لوماس دي، عمر غارسيا هارفوش رئيس شرطة مدينة مكسيكو كان غادي الاجتماع الأمني اليومي ديالو، ركب في الطوموبيل الرباعية ديالو الدرب، كحلاو معاه حراس ديالو. صباح عادي بحال كل نهار، وفجأة رجال مسلحين سدوا عليه الطريق وبداو كيطلقوا عليه القرطاس بأسلحة ثقيلة، رشاشات عيار 50، بنادق حتى قنابل، مئات القرطاسات اللي تصابت على الطوموبيل. رئيس الشرطة غارسيا هارفوش تصاب 3 ديال الرصاصات، جوج من الحراس ديالو تقتلوا في بلاصة، حتى واحد السيدة كانت غير دايزة كتوصل الماكلة تقتلت حتى هي. وغارسيا هارفوش نجا من هذا الاغتيال وبدا كيهضر من السرير ديالو في المستشفى، ودار واحد التغريده في تويتر وقال تعرضنا لهجوم جبان من طرف خالصكم الجيل الجديد. هادشي ما عمرو كان. كارتيلات قدروا يقتلوا بزاف ديال المسؤولين محليين، سياسيين في الولايه، رؤساء جماعه في مدن صغار، ولكن انك تهاجم رئيس شرطه مكسيكو سيتي في قلب العاصمه راه اعلان على الحرب واضح. الميسيو هو اللي عطاه هاد الامر بهاد العمليه. كما لاحظتوا ان المينتشو هو اللي عطاه واحد الامر باش ان هاد الشخص هذا اللي هو عمر رئيس الشرطه ديال مكسيكو سيتي انه يتقتل، ولكن نجا. دابا غادي ندوزو ل 22 فبراير 2026، يعني نهار الاثنين. عمر غارسيا هارفوش ولا هو وزير الامن الفيدرالي ديال المكسيك، اعلى مسؤول امني في البلاد، هو اللي ساهم في الاشراف على العمليه اللي قتلت المينتشو. بعد 6 سنين الراجل اللي حاول المينتشو يغتالو هو نفسه اللي وقع على عمليه اللي سالت بحياته. القوات الخاصه ديال الجيش المكسيكي بداو عمليه عسكريه صباح بكري في الجبال اللي دايرين بخاليسكو، هليكوبترات ديال السلاح الجوي، وحدات من الحراس الوطني، ومعلومات استخباراتيه من المركز الوطني للاستخبارات، وحسب الحكومه المكسيكيه حتى معلومات تكميليه من السلطات الامريكيه، الاستخبارات الامريكيه اللي عاوناته في التعقب على بلاصه ديالو. وكاين اشاعه كتقول ان امريكا تعقبت التليفون ديال العشيقه ديالو. رجال مسلحين وطوموبيلات واسلحه خاصه وصلوا للمقر التابع لخالصكم الجيل الجديد، ودخلوا في اشتباك مباشر. الكارتيل بدا كيطلق القرطاس بحال اللي وقع عام 2015، غير هاد المره ما كانش عندهم انذار كافي، وهاد المره الجيش ما تراجعش. 4 من العناصر ديال الكارتيل تقتلوا في بلاصه، 3 اخرين تصابوا بجروح خطيره، ومن بينهم المينتشو براسو اللي تصاب بعده رصاصات. هزوه في هليكوبتر باش ينقلوه لمكسيكو سيتي، ولكن مات في الطريق في الطياره. المينسيو إيسيغويرا سيرفانتي اللي كان عنده من اللي مات 59 أو 60 عام حسب المصادر، أكثر واحد مطلوب في المكسيك، زعيم أعنف كارتيل في العالم، مات ظرف ساعات فقط. وبعد الموت ديالو المكسيك شعلت بالعافية. ردة الفعل ديال خالصكم الجيل الجديد كانت فورية، طرق تسد بالحواجز كبيرة في 6 ديال الولايات: خالصكو، ميتواغان، وكوليما، تاموليباس، وغواناخوتو، وغواساغالينتي. طوبيسات تحركوا، الشاحنات اللي شانين فيهم العافية في وسط الطرق ديال الصيان، الصيدليات والمحلات الصغار تحركوا في غواناخونتو. تبادل إطلاق النار تسجل في عدة مدن في غوادالاخارا، كتسمع الصوت ديال الرصاص حدا المطار، المسافرين اللي تصدموا وقع الهلع تما. الفيديوهات كانوا كيبينوا فيها الناس كيجروا في المدرجات باش يلقاو شي بلاصة آمنة. المدينة ديال بويرتو بايرتا، المدينة السياحية اللي كيمشيو ليها السياح الأمريكيين، كان الدخان طالع فوق المدينة. شركة الطيران الكندية علقت جميع الرحلات ديالها للمكسيك. والوالي ديال خالصكو فعل حالة طوارئ كود الأحمر، النقل العمومي توقف، والمواطنين تطلب منهم يبقوا في الديور ديالهم. وزارة الخارجية الأمريكية خرجت تحذيرات وطلبت من الأمريكيين في خالصكو أنهم يدخلوا البيوت ديالهم وما يخرجوش منهم لأي أسباب. كان معروف أن هذا هو الأسلوب اللي معروف به الكارتيل. نفس السيناريو ديال 2015، فوضى ودمار وخوف. صرتوا لنا الزعيم ديالنا إذا غادي نحرقوا البلاد. بزاف ديال الخبراء حضروا من هاد اللحظة لسنين. الاستراتيجية ديال ضرب الرأس الكبير اللي كتستهدف القادات ديال الكارتيلات كانت عندها نتائج مختلطة وعكسية. ملي تجد الشابو الكارتيل سينيالو تفرق التيارات متحاربة والعنف تزاد وما نقاش. وملي تجد أوسيل كارديناس غايين زعيم الكارتيل الخليج، الذراع المسلح ديالو زيتاس انفصل ودار تنظيم بوحدو، ولا واحد من أعنف التنظيمات اللي شافتها المكسيك. كل مرة كانت كتقطع الراس كان كيظهر جوج ديال الريوس في البلاصة ديالو. موت المينتشو ما كاينش بان التنظيم ديالو غادي يختفي، يعني بلي الخلفاء ديالو غادي يبداو يتقاتلوا على شكون غادي يشد البلاصة ديالو.
كيعني بلي الكارتيلات المنافسة غادي يشوفوها فرصة باش ياخدوا الأراضي، كاين العوف أكثر. حتى الفينتانيل باقي كيتدفق لأمريكا، المختبرات باقية كتنتج المواد الأولية ديالو، المواد الكيماوية باقا كتوصل من الصين عبر الميناء في المكسيكو. يعني ما غادي يتوقف والو. رئيسة المكسيك كلاوديا كانت انتقدت استراتيجية استهداف الرؤوس الكبيرة، قالت باللي ضرب القادات غير كيخلق فراغ في السلطة وكيزيد في القتل، ولكن حتى هي كانت تحت ضغط كبير من واشنطن. دونالد ترامب هدد فرض رسوم جماركية وتدخل عسكري، حتى تصنيف كارتيلات كمنظمة إرهابية. والموت ديال المينتشو على الأقل في الأوراق أكبر انتصار قدرت المكسيك تقدمه أمريكا. عدد القتلى المنسوبين ليه بسبب تجارة المخدرات مئات الآلاف، وبعدها أزمة الفينتانيل قتلت أكثر من 500 ألف أمريكي عام 2015 لهذا اليوم. ما كانش هو المسؤول الوحيد، ولكن التنظيم ديالو كان من أكبر المزودين. الشرطة اللي تقتلت على اليد التنظيم عشرات، على الأقل 24 في مدة 6 أسابيع اللي فاتوا. 2015 بوحدها 9 تقتلوا في حادثة إسقاط المروحية. عدد السياسيين اللي تغتالوا بالأوامر منه ما كانش معروف بدقة، ولكن التنظيم ديالو كان مرتبط بعملية قتل رؤساء جماعات، قادات ومسؤولين حكوميين في غرب المكسيك. حتى الناس ديالو ما سلموش منه، اي واحد كان كيتجرأ انه يكون ضده او لا يغدرو كانت كيتقطع له الراس وكيتقطع الجثه وكيترمى في الطريق كرساله ترهيب للجميع. المينتو ما كانش غير كيبيع المخدرات، كان كيبيع الرعب، كان كيبيع فكره باللي حتى واحد ما يقدر يقرب ليه، لا البوليس لا الجيش لا الدوله. مده 11 عام هو فوق القانون. المينتو اللي تزاد في قريه فقيره لدرجة أن الناس ما عمرهم سمعوا بيها. في 14 عام ولا كيحرس حقول ديال الماريخوانا، في 20 عام ولا كيهرب الهيروين في كاليفورنيا، وفي 30 عام دخل الحبس وخرج، في 40 عام ولا قاتل مأجور ديال الكارتيل، 50 عام ولا أقوى بارون مخدرات في العالم، ولكن في 60 عام مات في الهليكوبتر ديال البوليس المكسيكي. المينتو اللي تكتبت عليه بزاف ديال الكتب وداروا عليه بزاف ديال الأفلام ولا مشهور بحال شي نجم، وانا كنظن ان المينتو ما كانش باغي هادشي هذا، اختار يبقى في الظل مقابلات صحفية لا تصاور لا شهرة، ولكن التأثير ديالو كان أكبر من التأثير ديال إتشاب. إذن كانت هذه هي النهاية ديال المينتو، أقوى وأخطر كارتل بارون مخدرات في المكسيك أو في العالم ككل. إذا وصلتي حتى لهنا يعني عجبك الفيديو، عمل لايك واشتراك إذا باقي ما عملتيش. استنى لآخر الفيديو، نشوفكم فيديو قريب. معكم حفصة، تهلاو.